وئام. أميرة إيزابيل، شو هالنهاية اللي وصلتي لها؟ حتى إني ساعدتك تهربي، بس ما سمعتي مني وضحكتي علي. حاولتي تلعبي معي لعبة أنتي مو قدها يا إيزابيل. شوفي لوين وصلتي. كنتي أميرة وهلأ وحدة مذلولة. طلعي شو إلها ذنب هالمسكينة؟ مو قلتي لي عشقانة سليمان ومستعدة تحاربي مشانه لو شو ما صار؟ هي نهاية المعركة، خلصت وأنا ربحت. وأنتي رح تموتي، رح تموتي يا إيزابيل.